وعليكم السلام، مرحبا. ايمان السني، مغربيه، ام لثلاثة ديال الاطفال، عايشه في المغرب حاليا، و fondatrice ديال la marque Amy Secrets و International Modern Lab. كيفاش جاتك الفكرة انك ديري هذا ال produit هذا؟ alors هي جات على مراحل، ماشي في دقه واحده، d'accord. يعني اولا انا كنت كنبغي tout ce qui est médical، الطب هذا، بحكم انني درست في واحد المرحلة من مراحل حياتي، كنت طالبه طب. بالتالي يعني اي حاجة عنده علاقة بالمنفعه للبشره، للشعر، الصحة en général كيعجبني. من بعد ما استهوانيش بزاف الطب واضطريت انني غيرت المجال ديالي. من بعد ما فضلت انني ما نشتغلش فيه، فبالتالي غيرت المجال ديالي من بعد، وكنت كندير واحد الرحلة ديالي على برا، في برا المغرب مع الزوج ديالي، كنا عايشين على برا. donc جاني un truc انني خدمت مع un laboratoire في الاول comme third party، يعني كنت كنعطيهم service. من بعد طبعا قبل ما هادشي راه كنت قريت حوايج اخرين. ايوا ملي مشيت لعندهم كانوا كيديروا هما ال cosmetics، فعجبني المجال، استهواني انه كيهتني بالجمال، شي حاجة اللي زوينه. وفي نفس الوقت هما في الاردن كيديروا البحر الميت اللي عندها علاقة مع الصحه، يعني شي حاجة ديال الجمال وفي نفس الوقت الصحه، يعني نقدروا نكونوا زوينين ونتهلاو في راسنا ونتهلاو في الصحة ديالنا. فمن شفت هذا المجال هذا اكتشفته، عجبني. تما بديت الرحله، رحله طويلة ديال القرايه، ديال les formations à l'échelle internationale، الحمد لله. donc من بعد منها اشتغلت مع des laboratoires اللي خدمنا معاهم la formulation، خدمت معاهم les lancements des gammes، et ولا بد الرجوع للاصل اصلا. يعني اضطريت انني واحد الوقيته خصني نرجع لبلادي، خصني نجيب حتى انا هادشي اللي تعلمته على برا، اللي قريته في des universités، اللي تعلمته على ايدي اطباء كبار وعلى ايدي دكاترة كبار في المجال، انني انا نستافد منه في المغرب. وهادشي علاش قررت باش انني ن lancer le projet ديالنا في المغرب. لا la marque ديالكم كنشوف انا فيها بزاف الشعر، الجسم، تقدري تقولي لنا؟ la marque ديالنا متنوعه، فيها جميع انواع les produits اللي هما كيدخلوا في عالم ال cosmétique، يعني ماشي ال médical او ال paramédical، هو في عالم ال cosmétique، لانه كاين بزاف ديال التصنيفات في هذا المجال. وفي نفس الوقت كنحاولوا اننا نخدموا les produits du terroir. تبارك الله البلاد عندنا فيها خيرات ومتنوعه، يعني كناخذوا l'inspiration من الفواكه اللي عندنا في البلاد، من النباتات اللي عندنا في البلاد، من الاشجار، من الزيوت، باش اننا كنخدموها بمواد اخرين اللي كاينين برا، كنجيبوهم وكنديروا un mélange، سواء البشره، سواء الشعر، سواء الوجه، هادشي كامل. الناس اللي بغاو يتواصلوا معكم كيف يقدروا يتواصلوا معكم؟ alors عندنا une page Instagram سميتها Amy Secrets Maroc، حنا موجودين عليها، فيها رقم التليفون، فيها كل شيء. حنا كنحاولوا دائما اننا نكونوا قراب les clients ديالنا، نسمعوا ان شنو المشاكل اللي كيكون عند les clients، سواء les spas اللي كنخدموا معاهم، les centres de beauté، ولا حتى الناس اللي كيصنعوا les marques ديالهم عندنا. وفي نفس الوقت حنا دائما كنحاولوا نديروا الابتكارات والاختراعات، كنحاولوا نبينوا بانه المراة المغربية حاضره، بانه عندنا ما يدار، بانه البلاد باقي فيها un terrain de travail، يعني نقدروا نبدعوا، نخلقوا، نفكروا، ماشي بحال كاينين d'autres pays اللي c'est saturé. par contre المغرب تبارك الله باقي فيه فرص، باقي نقدروا نحققوا الاحلام ديالنا، باقي نقدروا نديروا شي حوايج ونتميزوا ونبانوا. donc بحال هذا العام درنا des produits اللي هما inspiration من les cocktails، شي حاجة اللي ما عمر شي واحد قدر يديرها في les produits cosmétiques. دخلنا العلم للحمام المغربي، donc درنا l'aromathérapie في الحمام. on était la première marque اللي كتخدم بال côté كدير la personnalisation و l'aromathérapie في الحمام المغربي. donc هذا كله كنحاولوا نبينوا بانه الشباب المغربي، بانه المراة المغربية قادرة انها تعطي و développer وتزيد القدام، وراه كاين الخير في البلاد. من هذا المنبر كنقول تحية للمراة المغربية اللي دائما فوق راس ديالنا. شكرا جزيلا، الله يخليك، الله يبارك فيك. شكرا جزيلا.